Hi guys، كيفكم؟ اليوم رح يكون عن جولة بعتيق مول. قبل ما نبلش like، subscribe، comment، share، اشعارات. يلا نبلش. Guys، هلا دخلنا على عزيز مول مثل ما انكم شايفين. دخلنا على عزيز مول. والله هذا حلو، شوفوا حلو والله. والله الشنط هون حلوات، شوفوا مثل هاي جزدان هاد الشنط، والله الشنط حلوين. فياسمين هلا خلينا نروح ناكل، طيب؟ ايوه خلينا نروح ناكل. طبعا guys رح ناكل. ايش رايك محمد؟ نروح ناكل؟ هلا رح ناكل. يلا. فيلا. ايش بدكم تاكلوا؟ والله انا محتارة، يمكن انا. ايش رايك محمد؟ ايش رح ناكل؟ والله بس محتار محتار. طيب يلا. والله مش رح نطلب. يلا guys، شوفوا ها كثير منظر هذا حلو، هذا الدبدوب. شوفوا شوفوا المنظر. منظره كثير حلو، شوفوا والله حلو. هدول دي الثلاثة، شهاب وباندا وقطبي. هذا كثير حلو. انا كثير بحبه. Wow كثير حلو هذا. يا شوفوا الكراز اللي فوق كثير حلو. عجبوا هدول، عم بيتصور معهم، ياسمين عم بتصورهم. شو ما حلوين؟ حلوين. حلوين، عجبوك؟ عجبوني. عجبوا هذا الازرق، شوفوا والله موديلهم حلوين. اوه شرشبيل، شوفوا شرشبيل، هاي شرشبيل. عمالة لك بيك محمد. فهلا شوف بدنا نختار شيء ثاني. فشوفوا فنحن محتارين والله ايش بدنا نطلب، محتارين لانه في كثير مطاعم. والله ما بعرف، والله نشوف محمد ايش بده، نشوف نحن ايش رح نطلب. شو بدك تطلب؟ بدي وجبة دجاج. بدك وجبة دجاج، فمحمد رح نشوف ايش رح نطلب لك. فيلا محمد حط لك وجبة اللي بدك اياها. طبعا guys هلا اجينا على KFC وبدنا نطلب. انت من اي مطعم طلبتي؟ انا من هيرفي، كل واحد من مطعم. شوفوا يا جماعة، ياسمين طلبت من هيرفي، انا طلبت من KFC، ومحمد طلب من مطعم ثالث، يعني كل واحد طلب طلبه من مطعم، كل واحد من مطعم. كل واحد طلب من فيلا متحمس؟ متحمس. فيلا خليكم معنا. انا طبعا من هيرفي. ايش الوجبة تبعيتك؟ خلينا نشوف. ياسمين طبعا من هيرفي. هي الوجبة تبعت ياسمين. ياسمين طلبت طبعا لحم، وريهم لحم طلبت. طبعا ياسمين طلبت لحم زي ما عم تشوفوا. فياسمين دوقي الوجبة تبعيتك باللحم وعطينا رأيك. ودينا شكلها مبينة. ها شلون طعمه؟ طيبة صح؟ مبينة خرافية. طبعا guys وهلا وقت اوريكم الطلب تبعي. وهلا guys بدنا ندوق الوجبة تبعيتي من عند KFC زي ما عم تشوفوا. خلينا نشوف. هي شكل الوجبة تبعيتي. خلينا ندوق نشوف كيف طعمها. والله صراحة طعمها طيبة. فيا جماعة والله كثير متحمس على الأكل، جعانة. وهي طلبية محمد، عم تشوفي. يلا محمد افتح الطلبية تبعيتك. هي طلبية محمد زي ما عم تشوفوا. فيلا خلينا نشوف محمد ايش طلب، ايش طلبت؟ هي محمد وجبة الدجاج مثل ما عم تشوفوا، شيبس ومع عصير. عصير. هي وجبتك محمد، شلون؟ مبين صحي صح؟ مبين صحي. محمد شلون الأكل؟ شلون الأكل محمد؟ هي. والله والبرجر تبعيتي في كمان كثير طيبة. ودينا شو الله العافية. طلبنا ice cream وامريكانو. هي ice cream بالعافية. طبعا guys الواحد يتحلى بعد الاكل، طلبت دونات مع امريكانو، مع امريكانو زي ما عم تشوفوا. خليني ادوق معكم. طعمه امريكانو. هلا guys طبعا دخلنا على محل عشان نشتري shoes. طبعا انا محتاجة shoes اسود. Okay يلا نشوف موديلات shoes. ايوه عشان نشتري shoes، ايش رايك؟ هاي شفنا في shoes اسود، لانه shoes اسود كتير حلو. يلا بس نختار بنورجيكم. طبعا هلا guys اخر شي اختارت ياسمين هذا الموديل، عم تشوفوا سودا. انا ايه طبعا اخترت هذا الموديل، هذا اخر شيء. اخترنا كل واحد shoes اسود. بلا شك خالي عزيز مول. والله الصراحة عزيز مول صراحة بجنن. Wow العصير. محمد ايش رايك بالعصير؟ كيف طعم؟ كثير طيب. طيب ما شاء الله بالعافية. محمد كاسة عصير مشان تبورد. مثل ما شفتوها هي كانت جولة بعزيز مول. طبعا كثير كثير استمتعنا بعزيز اوعوا تستمتعتوا معنا، وان شاء الله بننتظرونا بايش؟ بالمول الجاي. طبعا لا تنسوا ال like، subscribe. subscribe. محمد خاف القطة، كان عم تشوفوا طلع. محمد خاف القطة. لا تنسوا ال like، subscribe، وال share والاشعارات، و bye. كيفك؟ كيفك عمو؟ اخبارك عمو؟